السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال المانجمنت ديال السيمستر 1، ليكسبليكاسيون خاصة بالباشلور بكالوريوس S1 ايكونومي جيستيون إلى ليسونس فوندامونتال S1 ايكونومي جيستيون، و لي زيتيديون اللي كيقراو مانجمنت ولا لورغانيزاسيون دونتربريز ولا لونتربريز دون سون انفيرونمون. دونك لا بارتي ديال اليوم سي لا بارتي نيميرو 24 اللي غتكون الابيزود رقم 7 بالنسبه للشابيتر ديال لي فونكسيون دو لونتربريز. دونك بور لا سيونس دوجوردي نهضروا على دابا لا فونكسيون دو برودكسيون. دونك غنتكلموا على لا فونكسيون دوطخ فونكسيون. نشوفوا دوزيام فونكسيون اللي نهضروا عليها هي لا فونكسيون ديريكسيون. لا فونكسيون ديريكسيون الاداره. دونك حنا كنعرفوا دون لو كادر ديال المانجمنت جيستيون دونتربريز، المانجمنت دونتربريز راه اهم فونكسيون هي لا فونكسيون دو ديريكسيون، مهمه بزاف. دونك سي كوا la direction? La direction est l'organe de l'entreprise constitué par un groupe distinct d'individus. يعني كنلقاو في la direction مجموعه من الاشخاص كيكونوا ديال. دونك la direction c'est la dynamique, c'est l'élément dynamique de l'entreprise. Donc la fonction de direction est l'élément dynamique de l'entreprise qui lui garantit la coordination entre six différentes services. Donc, la fonction production ou la fonction de direction, c'est un élément essentiel في أي entreprise. l'entreprise ما يمكنش أنها تتحرك ولا ما يمكنش أن تخدم إلا ما كانش فيها إدارة. يعني هذا هو داك الإيليمون ديناميك، داك العنصر اللي كيتحرك في l'entreprise واللي كيضمن تناسق الكورديناسيون، هي التناسق بين لي ديفيرون سيرفيس، جميع لي سيرفيس ديال لونتربريز، سيرفيس برودكسيون، سيرفيس كونطابيليتي، سيرفيس سيكوريتي، سيرفيس كوميرسيال. دونك هي اللي حيت هذاك المدير ولا ديك الاداره هي اللي كتنسق بيناتهم. سوبوزو مثلا واحد لونتربريز ما فيهاش ديريكتور، ما فيهاش ديريكسيون، راه كل واحد يدير داكشي اللي بغا. يعني شكون اللي يعطيهم لي زودر، شكون اللي يدير لهم لو كونترول، شكون اللي يعطيهم لي زوبجيكتيف، شكون اللي يدير لورغانيزاسيون، شكون اللي يدير، ما كاينش. دونك لا فونكسيون دي ديريكسيون هي لا فونكسيون ادمينستراتيف. كنهضروا على فونكسيون ديريكسيون راه نفس المعنى. لا فونكسيون ديريكسيون et administrative se vont associer au personnage et directeur qui a un rôle fondamental. يعني يمكن نهضروا على لو رول ديال سميتو. دونك هنا نشوفوا لو rôle de la fonction direction ولا لي بيرسون ديال فونكسيون ديريكسيون. اول حاجه كنلقاو définir les objectifs. دونك راه هما اللي كيديفينيو لي زوبجيكتيف. شنو بغينا نوصلوا في هذه الشركه؟ prévoir et choisir les actions à accomplir. يعني هما كيديروا البريفيزيون، توقعات، وهما اللي كيديروا الاعمال اللي خاصنا نديرو. شنو خاصنا نديرو؟ choisir les actions à accomplir. Troisième rôle, كيديروا le contrôle, contrôler leur réalisation. يعني هادوك les actions اللي قالوا خاصهم يداروا كي كونتروليو الرياليزاسيون ديالهم. Quatrième rôle هو prendre d'éventuelles mesures correctives. هنا كنهضروا على les prises de décision. de décision.
يعني كيتاخذوا القرارات. دونك كيفيكسو لي زوبجيكتيف، ها شنو بغينا نوصلوا ليه، بريفوا تيتوقعوا، كيديروا ديبلوم، ها شنو خصو يدار، شوازيغ دي زاكسيون اكومبلي، ها شنو خصنا نديرو، كيكونتروليو لا رياليزاسيون هاد لي زاكسيون. من بعد كتخرج لو ريزلتا، بعد لو كونترول كيشوفوا لو ريزلتا، كيديروا دي ميزير كوريكتيف، يعني كيديروا واحد الاجراءات اصلاحيه، يعني داكشي اللي خسر كيحاولوا يصحوه بريز دو ديسيزيون. دونك هنا il faut avoir une vision long terme. دونك هنا بالنسبه لا ديريكسيون دو لونتربريز خاصها تكون عندها واحد لا فيزيون. دونك هنا نشوفوا لي فونكسيون دي ديريكسيون ديجا شفناهم سولون هنري فاير، ديجا درناهم راه درت لكم عليهم. دونك اوسي عندنا فونكسيون دو ديريكسيون سولون فاير، راه ديجا درتو لكم، قلنا هو بي او سي سي. رجعوا لاول ايبيزود ديال فونكسيون دو برودكسيون، فونكسيون دونتربريز، غتلقاو هادو راه ديجا شرحتهم بلا ما نضيع فيهم الوقت. دونك نشوفوا دابا لي 4 فونكسيون دو جيستيون اللي كديرهم la fonction administration. Les 4 fonctions de gestion, fonction de direction اللي كدير. أول حاجة كاين عندنا planification. Donc c'est quoi la planification؟ هي établir les buts et concevoir des stratégies et des tactiques. Donc هذا هو التعريف ديال البلانيفيكاسيون. دونك لا فونكسيون ديريكسيون لا ادمنستراتيف عندها 4 فونكسيون دو جيستيون. اول فونكسيون بلانيفيكاسيون، يعني كيعطوا لي بيت، كيحطوا لي استراتيجي ولي تاكتيك، ها لي بيت اللي بغينا نوصلهم، لي زوبجيكتيف اللي بغينا نوصلوا ليهم، ها لي استراتيجي، ها لي تاكتيك اللي خصنا نديرو. دونك من بعد ما كيديروا البلانيفيكاسيون كيمشيو لورغانيزاسيون، راه ايطاب كدينا الايطاب. اورغانيزاسيون تنظيم. اورغانيزاسيون هي attribuer les responsabilités aux personnes et au groupe. يعني اورغانيزاسيون كل واحد كيعطوه الدور ديالو، المسؤوليه ديالو، انت غدير هادي، انت غدير هادي، انت غدير هادي، اتريبي لي ريسبونسابل المسؤوليه او بيرسون اي او جروب، كل واحد كيعطوه شنو هو خصو يدير الدور ديالو. من بعد كتجي تخوازيام فونكسيون، ايطاب تبعها هي ديريكسيون، كيديروا الاداره. ديريكسيون هي ديريجي، يعني جيري ولا ديريجي en motivant et en communiquant. يعني خاصهم يديريجيو بالموتيفاسيون، يشجعوا الناس باش يخدموا، والكومونيكاسيون تكون واحد لا كومونيكاسيون. كاتريام فونكسيون هو لو كونترول، اللي كيجي من بعد اخر حاجه كتجي هو لو كونترول. لو كونترول سي ايفاليي، كنقيمو ايفاليي اي اجوستي لو روندمون اورغانيزاسيونيل. لو كونترول هو اخر ايطاب، يعني كنعطيو كنقيمو هذاك الشيء اللي درنا، وكنشوفوا واش لو روندمون كاين ولا ما كاينش لو روندمون. دونك هادو بور. دونك اخر حاجه نشوفوا لي نيفو هيرارشيك. de gestion. Les niveaux hiérarchiques de gestion. Donc, la gestion ou la fonction administration, كنلقاو دي نيفو.
كنلقاو دي نيفو hiérarchique. دونك هاد لي نيفو hiérarchique يعني بحال هكا هنا كيتزاد لا هيرارشي. كاين اول واحد كنلقاو نيفو استراتيجيك نيفو استراتيجيك نيفو استراتيجيك. من بعد كنلقاو نيفو تاكتيك. Et enfin كنلقاو niveau opérationnel. هادشي راه ديجا هضرت لكم les niveaux du management niveau opérationnel. هادشي درنا في اول حصه جو بونس فاش درت لكم. دونك هنا شكون اللي كيحكم الاول؟ نيفو استراتيجيك، من بعدو نيفو تاكتيك، عاد من بعدو نيفو اورغانيزاسيونيل. نيفو استراتيجيك كيديروه لي كادر دي ريجون، يعني كيديروه لي كادر dirigeants de l'entreprise. Le cadre dirigeant de l'entreprise. شنو كيديروا؟ planification, contrôle. كيديروا planification, contrôle. Le niveau tactique كيديروا les cadres moyens de l'entreprise. شنو كيديروا؟ هادو planification, contrôle هادو de toute l'entreprise. يعني كي بلانيفيو وكي كونترول l'entreprise كلها niveau stratégique. Les cadres moyens de l'entreprise هادو كيديروا planification et contrôle دي sous-unités غير دوك الناس اللي تابعين ليهم، سوزينيتي اللي تابعين ليهم. من بعد دونك هذا مهم، هادو كيحكموا على هادو، يعني هادو كيديريجيو هادو كيكونتروليهم، وهادو كيكونتروليو نيفو اوبيراسيونيل. هادو لي كادر سوبالاتيرن يتسموا سوبالاتيرن. هما هادوك لي agents de maîtrise، يعني الخدامة وداك الشيء maîtrise، les chefs، les agents de maîtrise. شنو كيديروا planification et contrôle des opérations courantes, les opérations quotidiennes de l'entreprise, des opérations courantes يعني quotidien de l'entreprise. كما قلت لكم chaque niveau كيحكم لا un niveau اللي تحت منه. دونك هادشي اللي عندنا في لا فونكسيون دو برودكسيون، عفوا في لا فونكسيون دو ديريكسيون. جيسبر انكم استفدتوا منها. دونك او ريفوار حتى لا سيمون الجايه ان شاء الله. السلام عليكم.